بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. يا جماعة السلام عليكم. إن شاء الله هذا الفيديو درناه لوجه الله، يعني بينا نورو هذه ونورمالمون الناس هذه راه تعرفها. هذا الدواء هذا يعني هو زنجبيل بالعسل، ولكن هذا زنجبيل بالعسل يعني طبيعي، مش كيما هذا اللي راه ينباع ولا تشوفه في بعض المحلات. يعني زنجبيل طبيعي مع العسل الحر مع الليم، ومليح يعني مليح لنزولات البرد هذا اللي يكون عنده لاغريب قوية ولا لاغريب مويان، يعني الزكام شديد ولا متوسط والسعال الكحة، وخاصة الجهاز التنفسي، أمراض الجهاز التنفسي هادو اللي عندهم سيرتو هنا الحلقة تاعه ياكله ولا يكح ولا صدر، خاصة الصدر تاني. يعني مفيد ومفيد بإذن الله. رانا جربناه وانا ديجا ولا وجدناه ورانا نشربو فيه. اذا مطولش على خوتي، بيت نقول لكم كيفاش درتها، وان شاء الله ينفع الجميع في كل مكان باذن الله. ها ولا دوكا حنا تدي مغرف تاع عسل حر، ها ولا ملعقه كبيره. العسل هذا ماذا بينا يكون عسل حر، ما يهمش اذا كان عسل تاع سدره ولا تاع زعتر، ما يهمش، المهم يكون عسل حر يعني موثوق منه، ماهوش عسل تاع سكر وكذا ولا هذه. يعني ماذا بينا يكون هذه يكون يعني من مصدر موثوق. تدي مغرف تاع عسل حر ولا تحطها هنايا في الكاس ولا في ملعقه ولا في كيما نقولوا حنا في اناء، ها كيما هذا. وتزيد له يعني تجيب الزنجبيل، ولا راني مربيه انا الزنجبيل. تجيب زنجبيل يعني الطبيعي، الزنجبيل اللي يدير البطاطا هذاك، ترابيه مقدار نقولوا حنا على حسب ما تبغي انت. ترابي يعني حجم اللي راك متوسط، وتحطه مع العسل اللي حطيناه هنايا. يعني راك حطيت العسل والزنجبيل اللي راك طحنته ولا ربيته ولا كي تقولوا نتوما يعني. المهم راهي مفهومه. ترابيه تحطها هنا وتزيد عليه الليم، تزيد شويه ليم، حبه ليم تعصرها ولا كيما نقولوا حنا تاني ليكستري تاع الليم، وتخلط. يعني ها هو. لا شوف شدرنا حنا، درنا ملعقه تاع عسل كبيره حره، وزدنا ربينا زنجبيل طبيعي، وزدنا عليه الليم، الليم ليمون، وزدنا الماء. ولا الماء عادي، الماء اي ما ديرها ما يهمش الماء، المهم الماء طبيعي وخلاص، باش يكون عندك حجم كبير. ولا تخلط بالمغرف، تخلط وتشرب يعني مقدار كاس. اشرب كاس قبل الفطور، قبل مور العشاء، المهم اشرب عادي ما يضرش. هذا ما تخاف منه، ما هو عادي. وربي يشافيكم ان شاء الله، ودعوا لنا معكم، وحتى منيح ونافع لهذا المرضى هذا، ربما باذن الله ولما لا. هذا المرض تاع الزنجة، هذا المرض تاع الكورونا.